السلام عليكم البنات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت لكم في اجمل واحسن الموديلات ديال رمضان 2025. بصراحة جليلبات كيحمقوا، موديلات ديال الجلالب غزالين. الا باقا ما خديتيش جلابه لرمضان وباغا تاخديها، كنظن بان هذا الفيديو هذا راه غتستافدي منه ان شاء الله. احسن فكرة غتخرجي منها من الفيديو، احسن موديلات بصراحة اللي كاينين. يعني هاد الموديلات هادو هما اللي دارجين على الموضة وهما اللي كاينين في هاد فصل يعني الربيع وصيف 2025 لرمضان. بصراحة جليلبات كيحمقوا، موديلات واعرين البنات اللي خرجوا بصراحة كيغريو يعني المراة يخليوها تفكر دير جلابه، واخا تكوني بصراحة ما كنتيش ناوية ديري جلابه. ملي تشوفي هاد الموديلات هادو انا متاكدة غادي تشري جلابه من هاد النوع ولا غادي تخيطيها. المهم على كل واحد الذوق ديالو، ولكن هاد الموديلات راهم واعرين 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 بزاف بزاف، بصراحة حمقوني بزاف، وقلت انا ضروري ما غنشاركهم مع البنات باش يستافدوا حتى همايا. بصراحة انا اختاريت موديل من هاد الموديلات من هاد الفيديو البنات، وان شاء الله غادي نخدمو وغادي نشاركو معكم، لانه الصراحة عجبني بزاف. ولكن ما غاديش نقول اش من موديل حيت كل واحد الذوق ديالو، ولكن راه بصفة عامة البنات راه غزالين غزالين، يعني الالوان والخدمة ديال المعلم واعرة البنات، غزاله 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 بزاف عجباتني. لا في ال deux pièces ولا في جلالب عاديين هكايا عاديين بلا تلبيسه. بصراحة كل شيء هاد الموديلات اللي خرجوا غزالين، وهاد الالوان البنات اللي باردين واخا راهم كيكونوا باردين كيخدموهم البنات بالالوان اللي غامقين باش كيبينوهم. اغلبية كاينين الالوان غامقين ولكن مخدومين بطريقة رائعة وكيعطيو واحد الجمالية، وكي صراحة كيغريو العين بزاف. المهم البنات الاسود درج بزاف حتى هو كاين بزاف هاد العام هذا، والصراحة الراندا حتى هي درج على الموضة بزاف بزاف هاد العام حتى هي هكايا مع الى جانب الخدمة ديال المعلم. كما كتعرفوا راندا ما كتموتش، دائما كاينه، خصوصا راندا خفيفة. راندا خفيفة كتكون البنات دائما وما كتموتش في كاع الاثواب، كتبقى الموديل ديالها كيبقى دائما يعني عاطي العين ويمكن لك تلبسيه دائما، ما كيموتش الموديل ديالها ما كيموتش. وهذا والخدمة ديالها خصوصا ملي كتكون الخدمة شي حاجة زوينة ما كتشبعيش من اللبسه ديالها. وهذا والخدمة ديال المعلم هاد العام البنات الصراحة ديال الله راه خارجه شي حاجة اللي واعرة بزاف بزاف، رشمات ولا في الطريز ولا في الخدمة، شي حاجة اللي واو صراحة. داكشي كله زوين، جليلبات كلهم غزالين غزالين، كي ما كرهتش بصراحة ما تكرهش الواحد يخدم جوج من هاد جوج ولا ثلاثة ديال الموديلات، يعني من هاد الاذواق هادي اللي كنشوفوها. بصراحة كلشي غزال وكيغري العين. هنا البنات كاينه هاد ال deux pièces هادي مفتوحة زوينة، عرفتي البنات ال deux pièces مفتوحة راه ملويه ديال الحضور ديال مثلا 27 في العيد هكايا عيد الفطر. الصراحة البيسه هماويه وزوينه بزاف، وحتى الخدمة ما ثقيلاش بزاف، مناظرها زوين وتويب خفيف وعاصي للعين، وفي نفس الوقت شي حاجة بسيطة ومناظرها غزال. وكاينين البنات في الاخر هاد البنات اللي كيبغيو اللبس بلدي وفي نفس الوقت عصري، كاين هاد الموديل هذا الخليجي اللي هما يا المخاور على ما كيقولوا لهم، يعني تا هما زوينين، وديول رمضان وديول الاعياد وديول المناسبات، صراحة غزالين غزالين بزاف ومناظرهم زوين، حتى هما لبس بلدي يعني زوين كيستحق صراحة. اللي عمرها ما خدات هاد الموديل هذا زوين بزاف، كيجي في اللبسه غزال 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 بحال العبايات عندنا حنايا، غير هما زيد فيهم شي حويجات هكايا بحال الكميمة سعرات بزاف وهذا زايدين شوية، ولكن راه في اللبسه كيطلعوا غزالين. ايوا البنات، في الاخر بنشارك معكم هذا القفيطان هذا، عجبني. الحزيم بصراحة عنده متيول زوين.